السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض المكرونة بالبشاميل. بالنسبة للبنات المبتدئات في الطبخ لسه جديد بيطبخوا، هنعملها النهاردة مع بعض بطريقة سهلة جدا وبسيطة، ويلا بينا نشوف هنعملها ازاي. طبعا اول حاجه هنعملها هنعصج اللحمه. عندي هنا معلقتين زيت على سمنه، وهحط فيهم البصل متقطع مكعبات صغيره مع فلفل حامي او فلفل رومي زي ما انت بتحبي، وهحطهم في الزيت او السمنه اللي عندك، وهبتدي اقلبهم بالطريقه دي، وهفضل اقلب فيهم لغايه لما البصله تدبل، واخد بالي عشان ما تتحرقش. ممكن تبتدي الاول تحطي اللحمه وبعد كده تحطي عليها البصل، بس انا بفضل ادي البصل تشويحه كده الاول. او زي ما احنا شايفين البصل ابتدى يدبل وخد تشويحه كده هو والفلفل مع بعض. هبتدي دلوقتي انزل بقى بالطماطم. الطماطم برضو متقطعه مكعبات صغيره، وهفضل برضو اقلب فيها مع البصل والفلفل لغايه لما الطماطم تدبل. وهكون مجهزه عندي جزرايه مبشوره. الجزرايه بتدي طعم حلو جدا للحمه المفرومه. خلاص كده البصل والفلفل والطماطم اتشوحوا مع بعض كويس. هنزل بقى دلوقتي بالجزرايه المبشوره، وهكمل تقليب. خلاص كده شوحت كل حاجه مع بعض. عندي بقى نص كيلو من اللحمه المفرومه الجبلي او البلدي زي ما انت بتحبي او زي ما انت متعوده، وهنزل بيها على الخليط اللي احنا البصل والفلفل والطماطم والجزر، وهقلبهم مع بعض كويس جدا. عادي لو اللحمه المفرومه عندك في الفريزر، وعادي ما تستنيش لغايه لما تقف تحطيها على طول، هي كده كده هتفك مع البصل والطماطم كده هتفك معاها. مش يعني ما تسيبهاش لغايه لما تفك، حطيها على طول هي هتفك، مش تاخد وقت. كده خلاص زي ما احنا شايفين اللحمه المفرومه خلاص فكت خالص في البصل، وخلاص كده هي داخله في السوا. عندي بقى التوابل مجهزاها، ملح وفلفل اسمر وشويه قرفه، هنزل بيهم برضو على اللحمه المفرومه وهكمل تقليب. هو كده غالبا خلاص اللحمه خلصت. هحط بقى دلوقتي حله فيها ميه وملح عشان اسلق المكرونه. وقيت الحله حطيت فيها ميه وملح، وهسيبها لغايه لما تغلي كويس جدا. وبعد ما تغلي كويس انزل فيها بالمكرونه، واول لما الاقي المكرونه استوت خلاص كده بقفل عليها واصفيها. ودي اللحمه بتاعتنا خلصت خلاص. تعالي بينا يلا نعمل اخر مرحله في المكرونه بشاميل، وهي البشاميل. عندي هنا طاسه فيها معلقتين 3 معالق كبار من السمنه، هحط عليهم 3 معالق كبار من الدقيق، وهقلب على طول. يبقى حطيت 3 معالق كبار سمنه و3 معالق كبار من الدقيق، وهقلب على طول. هستنى بس شويه كده الدقيق شويه يتقلب مع السمنه، وهكون مجهزه كيلو الا ربع من اللبن، وهنزل بيه على الخليط الدقيق مع السمنه. وطول ما انا وانا بنزل اللبن بقلب على طول بقلب عشان البشاميل ما يحصلش فيه تكتلات. يعني بنزل باللبن وبقلب على طول.
زي ما قلت لك انا نزلت بكيلو الا ربع من اللبن، وبفضل اقلب لغايه لما ما شاء الله يتقل زي ما احنا شايفين كده. هكون مجهزه ملح وفلفل اسمر وشويه قرفه صغيرين ومكعب مرقه، وهقلب مع بعض زي ما احنا شايفين كده، وهسيبه على جنب لغايه لما اجي اعمل المكرونه. شايفين ما شاء الله القوام، هو ده قوام البشاميل اللي انا عايزاه. خلاص بقى تعالوا بينا نعمل البشاميل عشان خاطر ندخله الفرن. ده الطاجن اللي انا هعمل فيه المكرونه، هكون دهناه بالسمنه، هنزل فيه بالمكرونه بعد ما سلقتها. هحط عليه كمان شويه بشاميل، وهقلبهم، وهقلب البشاميل مع المكرونه زي ما احنا شايفين كده. خلاص كده. دلوقتي بقى احط اللحمه وهفردها على المكرونه. بعد كده هنزل بطبقه تانية من المكرونه، بعد كده هنزل بباقي البشاميل، وهخلي حوالي نص كوبايه كده من البشاميل على جنب، مش هحط البشاميل كله. عندي بقى هنا بيضايه هقلبها مع باقي البشاميل اللي انا سبته، هقلبها كويس جدا. وما تخافيش طبعا، هتقولي لا ده بيعمل زفاره وكده، لا والله ما بيبانش اصلا ريحه ال- البيض، بالعكس ده بتدي طبقه حلوه جدا للبشاميل. وهحط عليها شويه فلفل اسمر كمان وهقلب. احط بقى دلوقتي الخليط ده، البيض مع البشاميل، على الطاجن من فوق كده. وانا بس هدخل المكرونه، مش هخليها تقعد كتير في الفرن، هو بس هشغل عليها الشوايه الوش يتحمر فقط لا غير، مش هعمل اكتر من كده لان كل حاجه فيها مستويه كده. خلاص انا خرجت الطاجن من الفرن، هو خد بس الوش، خليته يتحمر لان كل حاجه فيه مستويه. ده شكل الطاجن بعد ما خرج من الفرن، ما شاء الله جميل زي ما احنا شايفين كده. في ناس بتحب تضيف اضافات تانية، بتحب تحط جبنه موتزاريلا من فوق، بس انا بحب اعمل طاجن المكرونه بشاميل او مكرونه بشاميل بصفه عامه، بحب اعملها بالطريقه التقليديه بتاعت زمان، بيكون بحس ان طعمها بيكون احلى. فانتي براحتك، عايزه تزودي عليها مكرونه جبنه موتزاريلا او جبنه نستو براحتك. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص، اتمنى يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.